ها مؤيد، شلونك؟ هلا مرحبا. ايش جاي تسوي هنا؟ كهرباء ماكو، كهرباء ماكو. سلام، مرحبا. هذا فلاح. شلونك؟ هلا، تفضل تفضل. اي والله. كهرباء ماكو. هذا اجي. وعلى مود البروده. اجي هذا. ها، سواها صدق هذا. شلونك؟ روح روح لحالك، روح. عمي روح، احنا شادين من عندك. ايش عنده هذا؟ ايش عندك هي؟ شلونك؟ وراي لحقتني، كهرباء ماكو، اريد اخذ شلونك أبو راحتي. حسين؟ هلا هلا. روح، شلونك؟ الله يسلمك. شلونك؟ تفضل تفضل. والله فعطاء قلب الجو حار. احسن لنا من البيت، احسن اي لنا من والله. البيت. هنا شلونك؟ بارده بارده. شنو هاي؟ مرق باذنجان؟ هنا بارده. الجو جميل والله هنا، تريد الصدق؟ الطقس يعني الجو الطقس مثل البرد، مو؟ طيب ماك. ذيك مو تاكل منها. هذا شنو هذا؟ عصير سمك، حطه على اللبن واشرب. اوه، هذا الطبيعة هذا. هو زين هذا. هاك، شربت؟ شرب؟ هاك. شرب. خذ لك حشوة. هاي غراض.